ما شاء الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. الله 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 أكبر كبيرا. ما شاء الله ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. الله أكبر. سبحان الله سبحانك يا رب. سبحانه وتعالى. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم. ما شاء الله ما شاء الله. الله يفتح عليك. ما شاء الله ما شاء الله. وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله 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 الله. ما شاء الله ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. ما شاء الله يا الله سبحانه وتعالى. يا رحيم يا رحيم. وكان بالمؤمنين رحيما. الله الله يا رحمن يا رحيم. تحيتهم يوم يلقونه سلام. الله الله يا جمال. ما شاء الله ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله. وأعد لهم أجرا كريما. الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूब भाई साहब माशाअल्लाह माशाअल्लाह. تحيتهم يوم يلقونه سلام. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يفتح. وأعد لهم أجرا كريما. الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك ما شاء الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. الله ما شاء الله صلى الله عليه وسلم. شاهدا
ونذيرا. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يفتح عليك ما شاء الله ما شاء الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا. الله يفتح عليك بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله يا شيخ. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل. الله ادخل ما شاء الله. ودع أذاهم وتوكل على الله. يا الله اللهم الله عليك ما شاء الله. وكفى بالله وكيلا. وكفى بالله وكيلا. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه وتعالى. الله تعالى. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء. الله أكبر. في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين
وإن عليكم لحافظين الله كراما كاتبين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين صدق الله العظيم